Yesterday you wanted to. قلت لي بالأمس بأنك تريد قمة المجموعة وحصلت عليها اليوم. ما الذي يعني هذا للفريق وللثقة بالنسبة لكم؟ هذا جيد جدا. نحن تحدثنا عن ذلك فعلا، والآن نضمن صدارة المجموعة. أمر جيد، لعبنا بشكل جيد. بداية المباراة كانت جيدة جدا بالنسبة لنا بعد نتيجة 2-0 وقبولنا لهدف. رفعنا النسق قليلا وسرعنا كذلك في تمريراتنا والإيقاع، وكان هذا فوزا مريحا نوعا ما. لا إصابات، لا بطاقات صفراء، 3 نقاط ومركز أول في المجموعة. ممتاز. وحاولت ربما تجربة لاعبين آخرين أو إعطاء فرصة للاعبين آخرين للتأكد من قراراتك ومدى جاهزيتهم جميعا. نعم هناك بعض اللاعبين العائدين من إصابة مثل ممفيس ديباي أو جاستن كلايفر، وهذا جيد في الجزء الثاني بأن نعطيهم بعض الوقت كذلك أن يشاركوا ويلعبوا ويبلغوا أفضل حالاتهم، وهذا دائما إيجابي. المغرب هو الخصم القادم، وأنت تعرف بأن التحدي يصبح أصعب وأصعب مع توالي المباريات. كيف سيكون التحضير لهذه المباراة؟ نعم نحن جاهزون لذلك. نعرف منتخب المغرب جيدا، فريق قوي للغاية، لاعبين ممتازين وفرديات كثيرة جدا، فريق قوي للغاية. ولكن هولندا أيضا منتخب قوي للغاية، ونحن متطلعون لتلك المباراة وستكون مثيرة للاهتمام. وأينما تذهبون ترون الموجات البرتقالية. هذا أصبح مشجعا جدا للاعبين. ما مدى أهمية ذلك؟ فعلا هذا مهم جدا في الحقيقة، لأننا نحس أننا نلعب في بلدنا، وهناك الكثير من الأشخاص الموجودين يرتدون القمصان البرتقالية. ليسوا جميعا هولنديين، ولكن المساندة كبيرة جدا من كل محبي منتخبنا ومن الأمريكيين أيضا، وكذلك من الأجانب أكثر حتى من الهولنديين في بعض الأحيان. هذا إحساس رائع. حظا سعيدا. شكرا.